California dreaming about you. أسباب الأنوثة هما يشرطوا كثير. البنت في العودة اللي تحوس على السعادة، تحوس على طوموبيل، l'appartement، تسكن وحدها، ذهب، 40 مليون، 50 مليون تدفع لها الصالة. هذا كثير. لو كان تشوف غير السعادة ديالها راهي تنجح. يقعدوا بلا درية أولا، والمستقبل تاعهم ضايع. C'est un avenir perdu d'être mère, rester célibataire, jeune fille célibataire, sans enfant, sans rien. Et tout ça, c'est parce que leurs conditions sont trop exigeantes. إحصائيات أشارت إلى وجود 11 مليون عانس في الجزائر. في رأيك شنو هي أسباب العنوسة في الجزائر، وشنو انعكاساتها على المجتمع، وما هي الحلول؟ والله هي أول من الأمر، احنا الجزائر كانت في حرب التحرير، كاين مليون شهيد، يعني أغلبيتهم رجال. هذه أولا، مات مليون ونص، نسب الرجال ماتوا بزاف أكثر من النساء. الثانية العشرية السوداء قتلت الرجال بزاف، حوالي 200 ألف على الأقل اللي ماتت. وثانيا التغيير الاقتصادي والتغيير واش اسمه الجو، عندو النساء يحبوا يخرجوا، يحبوا يخدموا، يحبوا يعني هذا شيء تطور يعني. والرجال ولاو عندهم ما عادش يتزوجوا كيما بكري 20 ans، 21 ans، 25 ans، يحب حتى يدير الدار ويوجد روحه. كي يجي يخطب يقول له عندك سكنه، ما عندكش سكنه، عندك لازم تشري لها كذا، لازم كذا. من جانب كلش الخدمه، من جانب ال chômage، من جانب كان اللي هي ما يقبلش، ما تقبلش واحد ما تديش خدام، لازم يكون خدام. وهذا الراجل هذا كيف ما يخدمش، كيف يعيش ولاده؟ هذا ما يجبش يعيشهم، ما يجبش، impossible. يدوا ولادهم la crèche، ما عندهمش الحنانه تاع البابات واليمات، ما عندهمش. وكان اللي لاباس بهم، علاه كان اللي لاباس بهم، كان نقولوا بالك ماشي لاباس بهم، بالك كان اللي لاباس بهم، bien sûr تولي كاين العنوسه. ونقول لك وين malheur كان ال majorité على الضيق، على الضيق، على الخدمه. donc الخدمه ما كاينش. est-ce que 800 mille تعيش دراري؟ ما تعيشهمش، صح ولا لا؟ لا. إيه، المهم ان شاء الله ربي واش نتمناو لهم الخير وخلاص. شنو هي الاسباب اللي تخلي المراه ما تتزوجش؟ خلات المرأة ما تزوجش خاطر ما كاش سكنة، ما كاش الخدمة، ما كاش les jeunes مساكن معاهم. قلت لك أنا 20 سنة ما عنديش الدار. أنا متمدة في ديار الناس، أنا كارية. اللي قعدوا خاطر قلت لها، أنا قلتها لك، ما كاش الدار، ما كاش خدمة. يعني كي ما كاش الخدمه والدار ما يتزوجوش. إيه، كيفاش يتزوجوا؟ وين يديها؟ كيفاش يوكلها؟ ما كاش. في رايك وشنو هي الحلول، les solutions، واش لازم؟ ان شاء الله تقد ان شاء الله، كيفاش نقول لك، انا قباليه ما نهضرش. ان شاء الله هذه يقول هذه يبدل الحال، تبدل الحال، تبدل ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. واش نقول انا على الظاهره تاع العنوسه في الجزائر؟ راهي زادت، كيما نقولوا ماهيش 11 مليون، راهي واحد 14 ولا 16 مليون. واش نشوف انا الظاهره هذيك، كيما نقولوا البنات يشرطوا بزاف. بكري كانوا بكري والدينا يشرطوا لهنا، mais دوكا لا لا، تقول لك لازم تسكن وحدها، لازم يكون عندها طوموبيل، لازم تكون تخدم، لازم دير بزاف عفايس. بعض البنات الله يبارك متربيات عاقلات لازمات، مازال ما تزوجوش، بالك مازال ما ديموندوهمش، بالك مازال ما راحوش ليهم، بالك كاين بعض الرجال ما راهمش واجدين الزواج، بالك هادو النساء ماهوش في راسهم الزواج. كاين بعض النساء، انا نعرف بعض النساء، انا عندي خالتي في عمرها واحد 45 سنه ماهيش مزوجه، شحال جاو ديموندوها وشحال جاو هضروا معاها، هي الله يبارك عاقله ملتزمه شابه، ماني الله يبارك خالتي تكون في برتوته ما راحوش ليها 45 سنه ولا 46 سنه ما راهيش مزوجه. حقيقه هذا امر العنوسه ويشكل مشكل كبير في الجزائر، وماشي غير في الجزائر، هو كامل الدول العربيه. من اهم الاسباب تاعو هي غلاء المهور اولا، الشباب ما عادش في مقدوره باش يوفر السكن، يوفر المهر، يوفر مصاريف الزواج، اللي اصبحت تشكل مشكل كبير. من السبب الثاني هو الدراسة، يعني الفتاة généralement تحب تكمل قرايتها وتاخذ وقت كبير، ومن بعد يطرح مشكل العمل اللي ما يكونش فيه تفاهم بين الشاب والفتاة. ثاني مشكل عدم توفر السكن، عدم توفر العمل للشباب. ثاني اهم، يعني ربما الناس كل واحد وكيفاش يشوف هذا المشكل، مشكل تعدد الزوجات. La plupart يديو نساء باش يخدموا عليهم وهما قاعدين في الدار، والمرأة تخدم والمرأة تربي والمرأة تقضي والمرأة تشري وهكذاك، ونهار يهضروا واش درتي وما درتي والو. هذه تسمى المراة مش تتزوج باش ما تخدمش على الراجل، c'est ça؟ Non، le contraire، يتعاونوا، y a pas de problème، بصح باش لما الراجل يرقد والمراة تروح تخدم تربي وتقضي وتشري، ونهار تهضر ما كيش مليحة. Normalement يتفاهموا يتعاونوا، معليش المراة تخدم تعاون راجلها ولا تعاون دراري، معليش، pas de problème، بصح باش المراة تخدم وتجري ومن بعد la fin ما درتي والو ما خدمتي والو، خير تقعد عازبه. شوفي اختي، ما نكذبش عليك، الاسباب راهي على كل حال راهي باينة. يشرطوا بزاف، بالك كاين عباد زواوله ما يقدروش، بالك السكنه، بالك même انسان يقدر الظروف تاع انسان، فهمتي اختي العزيزة؟ ما نكذبش عليك، هي شوية الحالة تزير شويه، t'encombre الحاله عند ربي، ان شاء الله ربي يفتح على كل مؤمن ان شاء الله. الطلاق، كثر الطلاق. يعني مطلق؟ ايه، تقول لك مثلا انا نتزوج ومن بعد نطلق، يعني نعاني، نعود عندي اولاد ولا ايه، ممكن ما تلقاش وش البنات؟ بنات عندهم كلش، يعني عاد تبني الاسرة، تقول لك نبنيها انا نعود واعيه، نبنيهاش وانا صغيره، فهمتي؟ شغل صايد تبدا تكثر الشروط ولا تبدا تخمم في اشياء اخرى. ايه، وضع اقتصادي، السكنه، مشاكل الاسرة الجزائرية هذه كاع بصفة عامة كاينه. وشنو تشوفيها الحلول باش نبداو يتزوجوا البنات في سن مبكر؟ هادو ما نكذبش عليك، انا ماذا بيا الطفلة تستصنع. Ils disent qu'il n'y a pas d'appartement, ils ne sont pas mariés, il y a beaucoup de jeunes qui ne sont pas mariés. La seule solution, c'est de regrouper l'argent qu'ils dépensent dans des choses inutiles, d'acheter eux-mêmes leurs meubles, ne pas dépenser dans la salle de fête, les bijoux, à manger. Parce que quoi que l'on fasse, il y a toujours des critiques. المرأة الآن أصبحت تتمم بدراستها العليا في الجامعات، ثم تزيد تدير التخصصات التي تزيد لها أكثر من سنوات، وكذلك ومن بعد كي تتخصص وتتخرج وكاع تمشي تاني تقول لك أنا أشتغل، ومن بعد كي تشتغل تاني الآخر تقول لك يعني اللي يجيها يعني تختار، ولأن معظم الرجالة يعني يجوا يعني طمعا في المرأة في عملها وفي مهنتها، وخاصة إذا كانت عندها سيارة ودار، والآخر يقول لك أنا نتزوجها باش تنع عليا المصاريف. وكذلك الأسباب الأخرى التي جعلت المرأة في العنوسة هذه والنسبة الكبيرة هي المشاكل العائلية. بكري كانت الأسرة كلها في أسرة كبيرة موحدة في حب وانسجام، الآن كل واحد يقول لك أنا يحب يتزوج يدير داره وحده، والآخر يقول لك ما نحبش العزوج، ما نحبش كذا، ما نحبش كذا. نسا فنسا هما يخيروا، تقول نسكن وحدي ما نسكنش مع يماك وباباك، وهذا يما وبابا يرميهم يا ولا جابهم من الطريق. كان اللي بعاني يتزوجوا دوك ولاو الناس يخافوا، تقول غير زوج يقول لك ديري باباك ويماك العجاز. علاه؟ كي جابوه كي كانت رفدات وتربي فيه وكذا مليح، غير يكبر تقول دير العجز عليه. Est-ce que هذا bien sûr يكون عنوسه. وباكاش السكنة بكري كانت دوك المراة ولات ما تعيش مع العجوزة ومع الشيخ، ما تعيش، بغيت تعيش وحدها. ايه ودوك impossible، ودوك الناس ولاو يحوسوا، كان les majorité كان اللي بغى يدي وحده تخدم. كاين ظروف اجتماعية، كاين ظروف الانسان ماهوش قادر يتزوج. حلول، وشنو الحل لازم؟ واش الحل؟ لازم يديروا صندوق وطني تاع الزواج كما داروا صندوق وطني تاع السكن، لازم يديروا صندوق وطني تاع الزواج باش كيما نقولوا les jeunes يقدروا يتزوجوا ان شاء الله. باك انا هذا واش نتمنى من الدولة الجزائرية دير صندوق وطني تاع الزواج. النساء الجزائريات ما يحبوش تعدد الزوجات. كل واحدة تقول لك انا. يعني انت هذا تعدد الزوجات تشوفوا من بين الحلول للقضاء على العنوسه؟ والله ممكن واحدة تدي comme تروح comme deuxième femme خير ما تقعد هكذاك تريح عمرها هكاك، تروح comme deuxième femme خير احسن. ما تزوج انت سيدي؟ انا متزوج ومتزوج وحده ثانية. عادي ما كانش عندها problème الاولى؟ Si, y a des problèmes. والثانية تقريبا تفرقت انا وياها، فلربما نزيد ندي وحده ثالثة. ان شاء الله ربي يفتح عليهم، على الشباب والشابات، والشباب ما همش يتزوجوا، الخدمة ما عندهمش باه يتزوجوا. اما لي البنات كي ما يكونش الشاب عنده خدمة والسكنه ما كاش بس ما يتزوجوش. ان شاء الله ربي يفرج عليهم ان شاء الله بسكنه والشباب بخدمة، وربي يحفظهم ويحفظ بلادنا ان شاء الله. صحيتي. هي من الامر هذا عندك الحق، كاين بعض النساء يشرطوا الشرط تاعهم اكثر من 10 ملايين دينار جزائري، اكثر من 10 ملايين، هذا غير معقول. كاين موش قادرين الشرط هذا، كاين اللي غالب عليه او خدام قيسو 2 ملايين و5 ملايين الشهر، كاين موش خدام كاع، كاين اللي عجبته مرا حاب يخطبها بصح ماهوش قادر الشرط تاعها، تقول له الشرط لازم 20 مليون la parole. مكتوبها تاخر. كاين مكتوبات اخر، هي مكتوب الله عز وجل، ان الله يرزق من يشاء بغير حساب، هذا مكتوب الله عز وجل، وان شاء الله كل طفله ان شاء الله يتمناها في راسها تزوج ان شاء الله.